هلا شباب بنات، ان شاء الله كلكم بخير ومرتاحين. اليوم جبت لكم مود جديد بماينكرافت. حط لي طيور، اي حيوان ببالك تلقانه بهذا المود. شوفه هذا تلقى. شوف هذول الطيور، شوف هذني، هذا طير. هذول الطيور، هذا بكاك اللي يمكن يسمونه زوجل. هذا الابيض، وهذا الاسود يمكن يسمونه معروف شو اسمه. كل الطيور معرف، بس هو الطيور كلها موجودة غير ماكو كل واحد. اسم البرنامج تلقونه جوا بالوصف، وانا اخلي لكم اياه تشوفونه. هذا بط، ناكل تلقونه كل شي اكو بالمود هذا. كله بهذا المود تلقونه. اي حيوان اي حيوان ببالكم تلقونه هنا بهذا البرنامج. كلهم لازم تكتبه بالانجليزي الطيور تلقاه. اكتب لكم اسمه همين انا، او تكتبونه او تروحون تكتبونه بالمود تلقونه قبل تسوونه اياه قبل. هذا الطيور شوف الطيور شلون. هذا كم لون عندنا، كم لون. انا نسيت البيضة مالتني هاي، يمكن هذا، لا مو هذا، يمكن هذا يمكن انا ما ادري، لان هواي عندي. نشوفه سمك، لا مو هو. عندنا هواي حيوانات ما أزون، أبزون الطير ما أدري ليش. هاي ما شنو هذا الحيوان، هذا طير. هذا يكون موجود. هذا كلها. ان شاء الله الفيديو عجبكم، لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة. اي طلب اي استفسار في التعليقات اكتبوا له. هذا الكود لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة. معكم ليش سنوبر، كل ما هو جديد وحصري.